المحاضرة اللي فاتت كنا وصلنا لغاية الفصل فنتركل وخلصناه، والنهارده بقى نبتدي محاضرة جديدة بتتكلم عن السيربيلوم. يبقى احنا لغاية دلوقتي خدنا السباينال كورد وخدنا الميد برين والبونز والميدالا، والنهارده بنتكلم على السيربيلوم. يبقى السيربيلوم ده البيز اوف ذا برين، السيربيلوم اللي هو لونه ايه؟ الاصفر. ده فوزيتال سكشن، يعني قسمت المخ لنصين وادي السيربيلوم. لو انا كنت جاي ببص على السيربيلوم هلاقي السيربيلوم هو عامل زي ما يكون باتر فلاي لايك، يعني عامل زي فراشه، ودي جسم ودي اتنين سيربيلار هيمسفير. الجسم بتاع الفراشه بيسموه فيرمس. كلمة فيرمس يعني دودة أو فراشه، والاتنين الجناحين بتوع الفراشه بيسموهم سيربيلار هيمسفير. يبقى السيربيلم عامل زي ما يكون باتر فلاي لايك، يعني عامل زي الفراشه، مكون من فيرمس اللي هو الجسم بتاع الدودة، واثنين سيربيلار هيمسفير. السيربيلم بيبقى ليه اثنين نوتشز موجودين. نوتش كبير موجود من قدام اسمه anterior نوتش، ونوتش صغير من ورا اسمه posterior نوتش. الانتيريور نوتش ده جاي يدخل في البرين ستام، والبوستيريور نوتش ده جاي يدخل فيه فلويد خدته في الهيبانيك اسمه فايتس سيربيلار. يبقى باختصار يبقى السيربيلم ليه تو نوتشز، نوتش موجود من قدام اسمه anterior نوتش، نوتش موجود من ورا اسمه posterior نوتش. السيربيلم مكون من فيرمس اللي هو جسم الدودة، واثنين سيربيلار هيمسفير. الحقيقة علشان نفهم السيربيلم ده، علشان نفهم موضوع السيربيلم ده عايزين نفهم حصل ايه بالظبط في الامبريولوجي. واحنا في الامبريولوجي حصل حاجة اسمها فولدينج اوف سيربيلم. ايه يعني ايه فولدينج؟ اللي هو الفولدينج بتاع الامبريو اللي احنا خدناه في سنة أولى. السيربيلم كان عامل زي الورقة، زي الرسمة ايه، وبعدين كل شوية قاعد بيبني نفسه لغاية ما بقى شكله كده عامل زي ما يكون سي شيب لايك يعني. يبقى باختصار لو انا كنت جاي ببص عليه، هو ده كان وضعه في الأول، وكل شوية بيبني نفسه لغاية ما بقى ليه سيرفس موجود من فوق اسمه upper أو superior surface، وسيرفس موجود من تحت اسمه inferior surface. يبقى اللقطة دي بتوريني إن السيربيلم بعد ما كان نفسه بقى ليه تو سيرفسز، سيرفس موجود من فوق وعندي فيه سيرفس موجود من تحت. يبقى السيرفس اللي موجود من فوق اسمه superior surface، والسيرفس اللي موجود من تحت اسمه inferior surface. يبقى دي رسمة يدوية بتوضح لي ان السيربيلم ليه سيرفس، سيرفس موجود من فوق اسمه superior surface، وسيرفس موجود من تحت اسمه inferior surface. دي لقطة تانية ما بين حقيقية وغير حقيقية. دي لقطة يدوية أو رسمة يدوية. ده السيرفس اسمه superior surface، والسيرفس اللي موجود من تحت ده اسمه inferior surface. دي لقطة عموما بس شبه طبيعية. ادي السيرفس اللي اسمه superior surface، وادي السيرفس اللي من تحت اسمه inferior surface. وزي ما انتم شايفين ان في نوتش كبير موجود من قدام اسمه anterior نوتش، وفي نوتش صغير موجود من ورا اسمه posterior نوتش. يبقى باختصار السيربيلم بقى 2 نوتشز و2 سيرفسز. الاثنين نوتشز اللي موجودين نوتش اسمه anterior نوتش داخل في البرين ستيم، ونوتش موجود من ورا اسمه posterior نوتش. في سيرفس موجود من فوق اسمه superior surface،
اهو السيرفس اللي بلاقيه مورلس ناعم هو ده السوبيريور سيرفس، والسيرفس المتعرج من تحت ده اسمه انفيريور سيرفس، النوتش الواسع من قدام اسمه انتيريور نوتش، والنوتش الصغير من ورا ده اسمه بوستيريور نوتش. انما هتتعاملوا دايما مع السيربيلم كما لو كان مفيهوش بوندنج. يعني حته ان في سيرفس اسمه سوبيريور سيرفس وفي سيرفس اسمه انفيريور سيرفس ربما ناخدها لاول مره والاخر مره برضه في الاناتومي النهارده، انما كل الناس بيرجعوا يروحوا مفرجينه مره ثانيه، يروحوا عاملينه كده. لا مش انت قلت ان هو بقى في سوبيريور وانفيريور سيرفس، لا كل الناس بيفرضوه مره ثانيه. فتلاقوا كل كتب الفسيولوجي ويمكن كل كتب الاناتومي بعد ما يعدوا الحته الاولانيه بتاع الديسكريبشن يروحوا مفرجين السيربيلا ويعملوه 1 يونت سيرفس واحد كده وياخدوا اللقطه بتاعته ويشرحوها. يبقى اللقطه دي مور ليس هنشوفها كتير قوي، تقريبا هي دي اللقطه اللي هنشوفها في كل كتب النيورو بعد ما نعدي حته الاناتومي الاولانيه وكل كتب الفسيولوجي وكل كتب الطب لغايه ما تموتوا هتلاقيه دايما راسم السيربيلا على الرسمه دي. ايه هي الرسمه دي؟ رسمه ان انا فرده عامل كده، رسمه انه مش ليه سوبيريور وانفيريور سيرفيس، ده 1 يونت وقاعدين بنتكلم عليه. هنشوف النهارده في المحاضره الكلام ماشي ازاي. طيب السيربيلا علشان نحاول نفهمه او احاول اقربه لكم بنلاقي ان هو ليه 3 كلاسيفيكيشن. الكلاسيفيكيشن الاولانيه بيسموها اناتوميكال كلاسيفيكيشن او اناتوميكال ديفيجن، الكلاسيفيكيشن الثانيه لونجيتودينال ديفيجن، والكلاسيفيكيشن الثالثه والاخرانيه اسمها فانكشنال ديفيجن. يبقى احنا عندنا 3 كلاسيفيكيشن للسيربيلا، عندي اناتوميكال وعندي لونجيتودينال وعندي فانكشنال ديفيجن. فنقول ان احنا نبص على الاناتوميكال كلاسيفيكيشن. لو انا كنت جاي ببص على الاناتوميكال كلاسيفيكيشن الاقي السيربيلا بيتقسم انتو 3 لوبس. يبقى السيربيلا هيتقسم ل 3 لوبس. هبتدي برسمه طبيعيه خالص، يعني هبتدي زي ما بقول لكم ان لسه ما بناش نفسه عشان نتخيل وبعدين نبنيه ونشوفه عامل ازاي في القلم. يبقى انا ابتديت افترض ان السيربيلا عامل زي الورقه كده. لو انا كنت جاي ببص عليه هلاقي السيربيلا عباره عن 3 لوبس. اللوب الاولاني اسمه انتيريور لوب، واللوب الثاني اسمه ميدل لوب، وبعض الكتب يسموه بوستيريور لوب. يبقى بعض الناس يسموه ميدل وبعض الناس يسموه بوستيريور. واللوب الثالث اسمه اللي هو باللون الرمادي فوليكولو-نوديولار لوب. كلمه فوليكولاس يعني خرقه من الصوف، حته صوفه يعني. وكلمة نوديول يعني عقيدة، تسليك المتعدة. يبقى السيربيلا بقى 3 لوبس. اللوب الأولاني اسمه إيه؟ انتيريور لوب. واللوب الثاني ده اسمه إيه؟ ميدل لوب أو بوستيريور لوب، على حسب الكتاب اللي هتقروا منه والاثنين صح. واللوب الثالث اسمه فوليكولو-نوديولار لوب. يبقى السيربيلا 3 لوبس، عندي انتيريور لوب وعندي ميدل أو بوستيريور لوب وعندي فوليكولو-نوديولار لوب وعندي 4 فيشرز. يبقى عندي 3 لوبس وعندي 4 فيشرز. ال4 فيشرز اللي موجوده السيربيلا يتميز بالفيشر. السيربرا المخ هيتميز بحاجه اسمها سالكس او سالكان، وقلنا كلمه فيشر اعمق شويه من كلمه سالكس. فعندي فيشر موجود اسمه فيشر برايما او فاشيورا برايما. النطق الصح بتاعها فاشيورا، ولو حتى الفيشر برايما اوكي. الفيشر برايما او الفاشيورا برايما بيفصل الانتيريور لوب عن الميدل لوب، وقلنا الميدل لوب اسمه تاني بوستيريور لوب. يبقى عندي هنا فيشر اسمه برايمري فيشر. البرايمري فيشر او فاشيورا برايما يفصل الانتيريور لوب عن الميدل لوب. وفي عندي فيشر موجود ورا اسمه بوسترو لاترال فيشر اللي انا بشاور عليه ده.
اسمه بوسترولاترال فيشر. البوسترولاترال فيشر فاصل الميدل لوب او البوستيريور لوب عن الفولوكيولوجيال لوب. يبقى بقى عندي فيشر اسمه برايمري فيشر او فاشيورا برايما، ده فاصل الانشيرو لوب عن الميدل او البوستيريور لوب اللي لونه اخضر ده. وفي عندي فيشر تاني اسمه الكامل بوسترولاترال فيشر. البوسترولاترال فيشر فاصل الميدل لوب او البوستيريور لوب عن الفولوكيولوجيال لوب. وعندي اثنين فيشرز تانيين. فيشر ليس له اهميه في الوجود اسمه هوريزونتال فيشر، بقول لكم ليه سموه هوريزونتال فيشر. وفي عندي فيشر تاني اسمه سكندري فيشر او فاشيولا سوكاتا. زي ما كان عندي برايمري فيشر يبقى عندي سكندري فيشر، زي ما كان عندي فاشيولا برايما يبقى عندي فاشيولا سوكاتا. يبقى باختصار لو انا كنت عايز بقى احفظ السيربيلم عباره عن 3 لوبس وفور فيشرز. ايه هم ال 3 لوبس اللي موجودين؟ اللوب الاولاني اسمه انتيريور لوب، واللوب الثاني اسمه ميدل او اسمه الثاني بوستيريور لوب، واللوب الثالث اسمه فولوكيولوجيال لوب. والاقي في عندي 4 فيشرز موجودين. الفيشر الاولاني اسمه برايمري فيشر او فاشيورا برايما، فاصل الانتيريور لوب عن الميدل او البوستيريور لوب. وفي عندي فيشر تاني اسمه بوسترولاترال فيشر، فاصل الميدل لوب عن الفولوكيولوجيال لوب. وعندي اثنين فيشرز موجودين، واحد ماشي بالعرض اسمه هوريزونتال فيشر، واحد صغير كده اسمه فاشيولا سوكاتا. بقى عندي 4 فيشرز وعندي 3 لوبس. بس الفكرة كلها ازاي الكلام ده ابلاي على ارض العمل. يعني الكلام ده وانا كنت فارغ السيربيلم كده، انا عايز ابني السيربيلم وابص عليه في الاناتومي، لان دي اسمها اناتوميكال كلاسيفيكيشن. وبصوا كده ادي السيربيلم اللي انتوا شايفينه اللي انا مظلله ده اسمه انشيريور لوب، واللي انا منقطه ده اسمه ميدل لوب. في عندي واحد تاني اسمه فولوكيولوجيال لوب. السيربيلم تاني نفسه كده. لما تاني نفسه كده بقى في عندي سيرفيس موجود من فوق اسمه ايه؟ سوبيريور سيرفيس. في عندي سيرفيس من تحت اسمه ايه؟ انفيريور سيرفيس. يبقى اللقطه الاولانيه بتاع السوبيريور سيرفيس هلاقي فيها 2 لوبس موجودين. ايه ال2 لوبس اللي هم موجودين؟ هلاقي عندي الانتيريور لوب وجزء من الميدل لوب. يعني هلاقي عندي اللوب ده اسمه انتيريور لوب وجزء من الميدل لوب. الاسم الثاني بتاع الميدل لوب بوستيريور لوب. طب لكن لو انا جيت بصيت من تحت على الانفيريور سيرفيس هلاقي كل اللي احنا شايفينه ده بقيه الميدل لوب. يبقى ده الميدل لوب وكل ده بقيه الميدل لوب، والحته اللي موجوده عندي دي اسمها فولوكيولوجيال لوب. يبقى باختصار لو انا كنت جاي ببص على الاناتومي دلوقتي يبقى ان انا فاهمه كده عايز اعمله كده اهو، يبقى بقى عندي سيرفيس اسمه سوبيريور سيرفيس. السوبيريور سيرفيس فيه ايه؟ فيه انتيريور لوب وفي عندي الميدل لوب. طب والفيشر اللي فاصل الاثنين عن بعضيهم، اللي فاصل الانتيريور لوب عن الميدل لوب، ايه رايكم الفيشر ده نسميه ايه؟ برايمري فيشر او فاشيورا برايمري. طيب لو انا كنت جاي ببص كده ده اسمه انفيريور سيرفيس. الانفيريور سيرفيس ده معمول تقريبا كله باللوب ده اللي كان اسمه الميدل لوب، ومعمول كمان باللوب ده اللي اسمه الفولوكيولوجيال لوب. بس في عندي في فيشر موجود هنا اسمه ايه؟ اسمه بوسترولاترال فيشر. يعني على الانفيريور سيرفيس هلاقي موجود عندي الميدل لوب او اسمه الثاني بوستيريور لوب، وعندي الفولوكيولوجيال لوب، وعندي الفيشر اللي موجود اللي اسمه بوسترولاترال فيشر. وعلى الانفيريور سيرفيس بلاقي في عندي فيشر تاني اضافي موجود زي الفيشر اللي موجود ده. الفيشر الاضافي اللي موجود ده اسمها فاشيورا سوكاندا او سكندري فيشر. في الحقيقه فصل حاجتين عن بعضهم مش مهم قوي تعرفوهم كطلبه. حاجه اسمها اليوبيلا والبيراميد. يوبيلا والبيراميد حاجه مش مهمه قوي ان احنا نعرفها. يبقى
posterior loop، واللوب ده كان اسمه folliculo-nodular loop. الله، امال ايه الفيشر ده كان اسمه ايه؟ اسمه posterolateral fissure. امال الفيشر ده كان اسمها ايه؟ فاشيورا سوكاندا. واحد يقول لي الله، امال فين الهوريزونتال فيشر في اللعبه؟ الهوريزونتال فيشر يا شباب اللي فاصل السوبيريور سيرفيس عن الانفيريور سيرفيس. يعني الهوريزونتال فيشر ملوش اي اهميه في الاناتومي، لان هو موجود جوه الميدل لوب، فهو فاصل السوبيريور سيرفيس عن الانفيريور سيرفيس، فدايما مش هيبان لا في الصوره دي ولا في الصوره دي. يبقى باختصار بقى عندي 3 لوبس موجودين وعندي 4 فيشرز موجودين. ال 3 لوبس اسمهم anterior loop، middle اسمه الثاني posterior loop، 3 folliculo-nodular loop. الفيشرز اللي هم موجودين عندي برايمري فيشر وده يبان على السوبيريور سيرفيس. 2 يقول لي على الانفيريور سيرفيس، السكندري فيشر والبوسترولاترال فيشر. مفيش ولا واحد بقى اللي الرابع ده ما يبانش على السيرفيس ده ولا السيرفيس ده بيقطع الميدل لوب، بيقطع لي السوبيريور على الانفيريور سيرفيس، ملوش اي اهميه في الاناتومي، ما بيقسمليش اي تقسيمه، اسمه هوريزونتال فيشر. دي بعض اللقطات يا شباب مورلس، دي بعض اللقطات مورلس لصور علشان نقرب لبعضنا الصوره. يبقى اللون اللي باللون الاحمر ده اسمه ايه؟ اسمه anterior loop، واللون اللي باللون الاخضر ده اسمه ايه؟ posterior او middle loop. ايه رايكم الفيشر اللي موجود ده يبقى اسمه ايه؟ اسمه primary فيشر. النوتش الكبير ده اسمه anterior notch، والنوتش الصغير ده اسمه posterior notch، واللقطه دي لقطه للسوبيريور سيرفيس. طيب هنا يا شباب ادي لقطه للسوبيريور سيرفيس دي زي دي، ودي لقطه للانفيريور سيرفيس. كل اللوب ده اللي كان بدايته هنا يا شباب، كل اللوب ده كان اسمه ميدل لوب او posterior لوب. وايه رايكم ان اللون الازرق ده كان اسمه ايه؟ اسمه folliculo-nodular. يبقى دي لقطه للسوبيريور سيرفيس ودي لقطه للانفيريور سيرفيس. السوبيريور سيرفيس ظهر فيها الانتيريور لوب، والبوستيريور لوب بينهم فيشر اسمه برايمري فيشر او فاشيورا برايما. اما الانفيريور سيرفيس فظهر لي بقيه الميدل لوب او البوستيريور لوب، وظهر لي folliculo-nodular لوب. في عندنا هنا فيشر اطلق عليه البوسترولاترال فيشر، وفي فيشر موجود هنا اسمه سكندري فيشر او فاشيورا سوكاندا. يبقى هما الاثنين دول. يبقى دي لقطتين ما بين الطبيعيه وبين الرسم اليدوي. خلاص اتفقنا مع بعض البدايه، خلاص حفظنا بقى الموضوع. يبقى عندنا عرفنا الفاشيورا برايما والهوريزونتال فيشر والفاشيورا سكاندا والبوسترولاترال فيشر. ودي اللقطات ما بين الطبيعيه، وعرفنا ان في عندنا 2 سيرفيسز، سوبيريور سيرفيس وانفيريور سيرفيس. عرفنا السوبيريور سيرفيس فيه 1 فيشر و2 لوبس. على فكره جسم البودا نفسه يا شباب عشان تبقوا عارفين اسمه فيرنس، لو شفتوا من فوق اسمه سوبيريور فيرنس، ولو شفت جسم البودا من تحت يبقى اسمه انفيريور فيرنس. وده لقطه للانفيريور سيرفيس. يبقى باختصار ارجع لكلامي، يبقى اول تقسيمه من تقسيمات السيرفيلا اسمها anatomical classification. الاناتوميكال كلاسيفيكيشن باختصار يبقى زي ما اتفقنا مع بعضينا عندنا 2 فيشرز موجودين، على اساس الثالث والرابع مش مهمين قوي. يقسمون السيرفيلا انتو 3 لوبس، anterior وميدل وfolliculo-nodular لوب. الفيشر اللي ده كان اسمه برايمري فيشر، الفيشر ده اسمه posterolateral فيشر. عندي 2 فوق الباعة، سكندري فيشر وهوريزونتال فيشر. يبقى اول تقسيمه من تقسيمات السيرفيلا اسمها anatomical divisions. بس هل ده تقسيمه السيرفيلا دي الاناتوميكال مهمه؟ في الحقيقه لا. يعني ما بكذبش عليكم بيني وبينكم، تقسيمه السيرفيلا الاناتوميكال دي اي كلام، ما بنهتمش بيها خالص. ممكن نكون بنقولها في الاناتومي بسرعه لكن ما فيش حد بيهتم بيها. امال احنا بنهتم بايه؟ بنهتم بالاثنين كلاسيفيكيشن اللي جايين. واحده اسمها longitudinal classification والثانيه اسمها functional division او functional classification. طيب ايه هي longitudinal classification؟ بنقسم السيرفيلا، يبقى هرجع لنفس بقى الصوره بتاعتي، برسم السيرفيلا مكتوب كده بفرده، لان ده اللي يهمني دايما واحنا بنذاكر الاناتومي.
فيرمال زون، والجزئين اللي موجودين على الودان اسمهم بارا فيرمال زون، والاثنين اللي موجودين على الودان اسمهم لاترال. يبقى عندي فيرمال وعندي بارا فيرمال وعندي لاترال. يبقى اللونجيتودينال كلاسيفيكيشن اسمها فيرمال وبارا فيرمال ولاترال. طيب هي ايه اهميه الكلاسيفيكيشن دي؟ اللونجيتودينال كلاسيفيكيشن احنا علشان نفهم اهميتها لازم ارجع سنه واخد حاجه اسمها structure of cerebellum. structure of cerebellum موجود معانا في الامتحان، لكن الكونكشنز مش موجودين معانا. يعني الاستراكشر تركيبه السيربيلم ازاي دي موجوده معانا في الاناتومي، لكن بقى الكونكشنز والتراكس اند سو اون مش موجوده معانا في الامتحان. فايه هي الاستراكشر اوف سيربيلم؟ علشان نفهم اللونجيتودينال كلاسيفيكيشن دي لازم انط نقطه بس افهمكم يعني ايه استراكشر اوف سيربيلم عشان تفهموا ايه اهميه اللونجيتودينال كلاسيفيكيشن. ايه بقى الاستراكشر اوف سيربيلم ده؟ السيربيلم لو انا خدت فيه سكشن يا شباب هلاقي في لونين، لون رمادي ولون ابيض. اللون الرمادي اسمه جراي ماتر، واللون الابيض اسمه ايه؟ وايت ماتر. يبقى عندي جراي ماتر ووايت ماتر. بس السيربيلم او السي مختلف عن السباينال كورد. ايه السي اللي هو السيربيلم والسيربرم. السيربيلم والسيربرم يتميز ان اللون الرمادي موجود لبره واللون الابيض موجود لجوه، لكن السباينال كورد ما كانش كده. السباينال كورد لما خدناه كان اللون الابيض هو اللي بره، واللي عامل زي الاتش شيب الجراي ماتر هو اللي جوه. يبقى السيربيلم والسيربرم هما الاثنين بادئين بحرف السي، يبقى السي السيربيلم والسيربرم هما الاثنين يتميزوا ان اللون الرمادي موجود لبره. اللون الرمادي اسمه كورتكس جراي ماتر، واللون الابيض هو اللي موجود لجوه. اللون الابيض اللي موجود لجوه اسمه وايت ماتر. يبقى انا عندي جراي ماتر وعندي وايت ماتر. الجراي ماتر اللي هو اللون الرمادي موجود لبره، واللون الابيض الوايت ماتر موجود لجوه. بس اللون الابيض يبقى عندنا هنا اهو دي لقطه من السيربيلم، الاقي اللون الرمادي هو اللي موجود لبره، الكورتكس هو الجراي ماتر. الوايت ماتر اللي هو موجود لجوه ده بيتميز بحاجتين. الحاجه الاولانيه او اللون الابيض اللي موجود لجوه بيبعت لي حاجه عامله زي شجره الحياه. بصوا كده تبص على السيربيلم تلاقي ديفيجن غريبه جدا، حاجه عامله زي شجره الحياه. يبقى اول حاجه في الوايت ماتر تلاقي حاجه عامله زي شجره الحياه يسموها اربور فايتشي. كويس؟ مش انتوا كلكم تسمعوا واحد يقول لك انا هكتب السي في بتاعي. ايه السي في بتاعي ده؟ حد يسمع عن كلمه السي في؟ اللي هي ايه؟ واحد اللي هي كوريكولم فايتشي بالظبط. كوريكولم فايتشي اللي هي السيره الذاتيه. يبقى كلمه فايتشي يعني معناها حياه. فعندنا هنا الاقي عندنا الوايت ماتر ابتدت تبعت لي حاجه عامله زي شجره الحياه، فبيطلقوا عليه كلمه اربور فايتشي. اهو يبقى لو احنا جينا بصينا للصوره بتاعتي ادي الجراي ماتر، تلاقي طول ما انا داخل كده في حاجات داخله عامله زي شجره الحياه، دي بيطلق عليها كلمه ايه؟ اربور فايتشي. يبقى الحته اللي داخله دي اسمها ايه؟ اربور فايتشي شجره الحياه. يبقى عندي جراي ماتر وبعدين عندي الوايت ماتر. الوايت ماتر دي كل ما احنا ماشيين قاعده بتتعدي فروع من الشجره بطلق عليها كلمه اربور فايتشي. اثنين بلاقي جوه الوايت ماتر في عندي كولكشن اوف نيوكليار. الكولكشن اوف نيوكليار اللي موجوده عندي بطلق عليها كلمه سيربيلم نيوكليار. يبقى ادي الكورتكس وادي الوايت ماتر
جلوكوز يعني كورة، مش احنا بنقولوا جلوبلايزيشن اللي هي العولمة، ان الارض كلها عبارة عن وان يونت يعني والفلسفة بتاعتها. يبقى عندنا فاستيجيال نيوكلياي، كلمة فاستيجيال يعني ميد لاين. اتنين الاقي في عندي نيوكلياي موجودة جنب الميد لاين اسمها جلوكوز نيوكليوس. ثلاثة الاقي النيوكليوس عاملة زي الجلطة جاية بتسد الفتحة دي. كلمة جلطة باللاتيني يعني امبلاس، امبلاس يعني جلطة. فبسمي النيوكليوس الثالثة اومبليفور، اومبليفور يعني بتشبه الجلطة، اومبليفور. والنيوكليوس الرابعة الاقيها مشرشرة، وكلمة مشرشر فاتت علينا في النيورو اسمها دنتيت، فبسميها دنتيت نيوكليوس. يبقى ايه هي تركيبة السيربيلم؟ بيسموها الاستراكشر اوف سيربيلم. يبقى السيربيلم مكون من كورتكس، والكورتكس عبارة عن جراي ماتر. الكورتكس القشرة الخارجية بتاعت السيربيلم عبارة عن جراي ماتر. اثنين عند المدلة، المدلة معناها النخاع، النخاع بتاعي عبارة عن وايت ماتر. الوايت ماتر بتاعي بيعمل حاجتين. الحاجة الأولانية طول ما هو ماشي قاعد يبعت لي حاجة عاملة زي شجرة الحياة، فبطلق عليها كلمة أربون فايتشن. اثنين جوه الوايت ماتر اللي موجود في عندي مجموعة من النيوكلياي، مجموعة من النيوكلياي اللي هي موجودة دي بطلق عليها كلمة سيربيلر نيوكلياي. السيربيلر نيوكلياي أربعة. إيه هما؟ نحن بالميد لاين عندي حاجة اسمها فاستيجيال نيوكلياي. كلمة فاستيجيال يعني ميد لاين. القول الثاني روف، لأنها تبقى موجودة في الروف بتاع الفورث بنتر كده. اثنين عندي النيوكلياي اللي بعديها عاملة زي الكرة، بسميها جلوكوز نيوكليوس، كلمة جلوك يعني كرة. ثلاثة عندي نيوكليوس زي الجلطة ثبت لي الفتحة اللي موجودة دي، فبطلق عليها كلمة امبليفور نيوكليوس. أربعة ألاقي في النيوكليوس مشرشرة، بطلق عليها كلمة دنتين نيوكليوس. يبقى باختصار بقى عندي أربعة حاجات أو أربعة نيوكلياي موجودين. يبقى لو أنا كنت جاي أبص على التقسيمة بتاعتي دي اسمها structure of cerebellum. يبقى structure of cerebellum gray matter يبقى موجود لبره. اثنين عندي white matter موجود في الوسط. الوايت ماتر ده بيطلع منه حاجات عامله زي شجره الحياه اسمها اربوفايتشن. اثنين بلاقي في عندي هنا مجموعه من النيوكلياي اسمها فاستيجيال والجلوكوز والامبليفور والدنتين نيوكليوس. خدوا بالكم انا قلت كل الكلام ده وانا بتكلم عن حاجه اسمها لونجيتودنال كلاسيفيكيشن اوف سيربيلم. يبقى ارجع لاصل التبين بقى. انا كنت مقسم السيربيلم ثلاث تقسيمات. التقسيمه الاولانيه اللي اسمها اناتوميكال كلاسيفيكيشن. التقسيمه الثانيه اسمها لونجيتودنال كلاسيفيكيشن اللي هي فيرنال والبارا فيرنال واللاترال. طب يا ترى ايه اهميه بقى التقسيمه اللي هي فيرنال وبارا فيرنال واللاترال؟ تقسيمته كل زون دول بيعملوا بروجيكشن للنيوكليوس. يعني الفيرنال زون بيعمل بروجيكشن للفاستيجيال نيوكليوس، والبارا فيرنال زون بيعمل بروجيكشن للجلوكوز والامبليفور نيوكليوس، واللاترال زون بيعمل بروجيكشن للدنتيت نيوكليوس. يبقى الكلاسيفيكيشن دي كانت مهمه بالنسبه لي علشان افهم السيربيلم بيبعت ايه نيوكلياي. طبعا هو الجزء مفتوح هو لان احنا ما بندرس اللي هو الدرايف، لكن هنا اللي يهمني في المقدمه بتاعتي دي تفهموا ليه عملوا لونجيتودنال كلاسيفيكيشن، ليه عملوا فيرنال وبارا فيرنال ولاترال، لان كل واحده من دول بتعمل بروجيكشن للنيوكليوس مختلفه. الفيرنال بتعمل بروجيكشن للفاستيجيال نيوكليوس، والبارا فيرنال بتعمل للجلوكوز والامبليفور، واللاترال زون بتعمل بروجيكشن للدنتيت نيوكليوس. يبقى تاني كلاسيفيكيشن واحنا بنتعامل مع السيربيلم بطلق عليها بنطلق
السيرجي بيستخدموها اسمها فانكشنال كلاسيفيكيشن او فانكشنال ديفيجن. الحقيقه السيربيلم from the functional point of view بيقسموه لثلاث اجزاء. جزء اسمه اركي سيربيلم، وجزء اسمه باليو سيربيلم، وجزء اسمه نيو سيربيلم. يبقى from the functional point of view السيربيلم متقسم لاركي وباليو ونيو سيربيلم. يبقى الكلام ده كلمة اركي يعني بدائي، بدائي حاجة بدائية جدا، بدائي برايمري. كلمة باليو يعني قديم، كلمة نيو يعني جديد. يبقى السيربيلم from the functional point of view بيتقسم لثلاث اجزاء: اركي سيربيلم وباليو سيربيلم ونيو سيربيلم. اركي يعني بدائي، وباليو يعني قديم، ونيو يعني جديد. يعني ايه الكلام ده؟ الكلام ده بقى فيسيولوجي. يعني ايه؟ يعني مش معناه فيسيولوجي يعني ايه؟ الفيسيولوجي هيتعمقوا جدا لما بيتعاملوا في السيربيلم على الفانكشنال كونديشنز بتاعتها. احنا يا دوبك بناخدها كمقدمه علشان نفهم، وبتوع الفيسيولوجي يتعمقوا فيه كثيرا. تعالوا مع بعضنا نفهمهم واحده واحده. اول جزء اسمه اركي سيربيلم. اركي يعني بدائي. اولا الاركي سيربيلم هو اللي مقابل عندنا حته الفولوكيول والموديولار لوب. فاكرين مش احنا قسمنا السيربيلم لانتيريور لوب وميدل لوب وفولوكيول والموديولار لوب؟ فالاركي سيربيلم ده كورسبوندينج للفولوكيول والموديولار لوب. طيب اتسمى اركي ليه؟ اركي لانه بدائي. يعني ايه بدائي؟ اول ما السيربيلم ابتدى يظهر عندنا في الاسماك. يعني ما قبل الاسماك اللي احنا بنلاقي السيربيلم. يعني السيربيلم كان موجود في الاسماك، هو اللي يقابل عندنا الفولوكيول والموديولار لوب. يبقى لو انا شرحت سمكه هلاقي ما يقابلها الفولوكيول والموديولار لوب. الجزء ده كان concerned with control of muscle of axial skeleton. يعني الماسلز اوف ترانك، الجذع. يعني ايه؟ يعني مهمته البالانس. يبقى الجزء ده فانكشنالي الفولوكيول والموديولار لوب ربنا خلقه علشان كنترول الماسلز بتاع الاكزيال سكيلتون. مهمته البالانس، مهمته الايكوليبريم اللي هو الاتزان. الجزء ده بيبقى كونكتد بحته موجوده في الانر اير اسمها الفيستيبيولار ابريتس. الفيستيبيولار ابريتس دي موجوده جوه الانر اير، ولذلك الاسم الثاني بتاعه فيستيبيولار بارت. يبقى اسمه اركي سيربيلم او فيستيبيولار بارت. يبقى اركي سيربيلم او فيستيبيولار بارت الجزء ده عندنا يمثل ايه؟ الفولوكيول والموديولار بارت. الجزء ده ربنا خلقه ليه؟ علشان يعمل كنترول للماسلز بتاعت الاكزيال سكيلتون، الماسلز بتاعت الترانك. مهمته ايكوليبريم، يعني مهمته بالانس. بس التطور ما وقفش عند كده يا شباب. ابتدى يظهر عندي كائنات جديده اللي هي التورتويس. التورتويس اللي هي الزواحف. فربنا ادالها جزئين، ما ادالهاش جزء واحد. الجزء الاولاني اللي هو الفولوكيول والموديولار لوب، والجزء الثاني اللي يقابل الفيربال والبارا فيربال زون. فاكرين الفيربال والبارا فيربال زون دول؟ فالجزء ده يا شباب بقى جزء قديم. بطلق عليه كلمه اللي هو الفيربال والبارا فيربال زون، بطلق عليه كلمه سباينو سيربيلم او باليو سيربيلم. باليو لانه قديم، الامريكان بدائي. يبقى لو انا جيت ابص لحاجه زي التورتويس، حاجه زي الزواحف، الاقي عندها جزئين. الجزء الاولاني الفولوكيول والموديولار لوب، والجزء الثاني يقابل الفيربال والبارا. طب الجزء ده ربنا خلقه ليه؟ علشان ابتدت تظهر عندي حاجه اسمها لمس. لمس اللي هي الاطراف. عندي الاطراف، والاطراف دي الكونكشن بتاعها والكنترول بتاعها سباينال كورد. يبقى الجزء ده اسمه باليو سيربيلم او سباينال بارت. يبقى الباليو سيربيلم او السباينال بارت ده كورسبوندنج للفيربال والبارا فيربال. ده مهمته يعمل ريجوليشن للماسل كور، مهمته يعمل كنترول للماسلز بتاعت الابر واللور. يبقى عندنا دلوقتي جزئين. الجزء الاولاني ده اسمه اركي سيربيلم.
مش موجود في كل الانيمالز بالحجم الفظيع ده. فالتاني زون جديد خالص في البكتيريا السيربيلا اللي اسمه اللاترال زون. يبقى عندنا هنا بقى الجزء ده اسمه نيو سيربيلا، او لما بنطلع على المخ اسمه سيربرو سيربيلا. النيو سيربيلا او السيربرو سيربيلا ده كونسيرت او هو الجزء اللي هو اللاترال زون، وده بقى مسؤول عن الريجوليشن بتاعت الفاين موفمنت. الفاين موفمنت اللي احنا بنسميها البراميدال موفمنت. يبقى باختصار السيربيلا فروم فانكشنال بوينت اوف فيو، كلكم لما تيجي تمسكوا كتب الفسيولوجي هتلاقوا على طول منطلقين اكتف سيربيلا، بايو سيربيلا، نيو سيربيلا. او يقول لك فيستيبولار بارت، سباينال بارت، سيربيلار بارت. الفسيولوجي كلهم شغالين على حته الكلاسيفيكيشن دي. يبقى عندنا الكلاسيفيكيشن دي بتقول ايه؟ بتقول ان احنا عندنا اول جزء ربنا خلقه في الكائنات اسمه فولوكيولار. الجزء الثاني اللي موجود عندنا ده بطلب عليه كلمه ايه كويس؟ الفولوكيولار ده اللي هو اسمه اكي سيربيلا. وبعدين الفيرمال والبارا فيرمال ده اسمه بايو سيربيلا. وبعدين اخر جزء في الديفلوبمنت بتاعي اللي هو اللاترال زون اللي اسمه نيو سيربيلا. يبقى باختصار يبقى قسموا السيربيلا ثلاث تقسيمات ادفعهم واقلهم في الاهميه هي الاناتوميكال كلاسيفيكيشن. حتى بتوع الاناتومي ما بيهتموش بيها. يعني لو انتوا قعدتوا تبصوا على اخر 20 سنه في الامتحانات عمركم ما هتلاقوا اناتوميكال كلاسيفيكيشن، حتى مفشوره فايل مفشوره سباندا وحاجات زي كده وبتاع. دي قليله الاهميه. يمكن اكتر شويه ده في الكلاسيفيكيشن اللي هو اللونجيتودينال او الفانكشنال كلاسيفيكيشن. ما بنمشي السيربيلا كالمعتاد زي كل راجل بناخده الا لما بناخد الحاجه الاولانيه هي البلاد سبلاي. السيربيلا يا شباب بياخد البلاد سبلاي بتاعه من سيستم كامل اسمه فيرتبرو بازل. الارتر ده اسمه فيرتبرال ارتري، والارتر ده اسمه بازل ارتري. السيستم ده كله على بعضيه يسموه فيرتبرو بازل سيستم. السيربيلا بياخد البلاد سبلاي بتاعه عن طريق ثلاث ارتريز، واحد جاي من السوبيريور سيرفيس واثنين جايين من الانفيريور سيرفيس. والاثنين اللي جايين من الانفيريور سيرفيس واحد من قدام وواحد من ورا. فيبقى عندي anterior inferior cerebellar artery و posterior inferior cerebellar artery. يبقى عندي 3 arteries supplying the cerebellum. artery supplying the superior surface اسمه superior cerebellar artery. واثنين arteries supplying the inferior surface اسمه anterior inferior cerebellar artery و posterior inferior cerebellar artery. الارتري الاولاني اللي اسمه superior cerebellar artery ده كان جاي من البازل. الارتري الثاني اللي اسمه anterior inferior cerebellar artery برضه جاي من البازل. بينما الارتري الاخراني اللي اسمه posterior inferior cerebellar artery جاي من الفرتبرال. يبقى انا عندي واحد جاي من الفرتبرال واثنين جايين من البازل. الاثنين اللي من البازل اسمهم superior cerebellar artery و anterior inferior cerebellar artery، بينما اللي هم جايين من الفرتبرال اسمهم posterior inferior cerebellar artery. يبقى الدراسه بتاع السيربيلا معتمد على السيستم ده كله. الحقيقه ان احنا ان شاء الله باذن الله لما ندرس الهيد ونيك هنعرف ان الفرتبرال artery ده متقسم لاربع اجزاء. الجزء الرابع بتاعي هو اللي موجود جوه المخ. انما الجزء الثالث يا شباب والثاني والاولاني موجودين في الهيد ونيك. المين كونسيرن بتاعنا في الكلينيكال هو الجزء الثالث. الجزء الثالث ده يا شباب الارتري بيبني نفسه تانية فظيعه، الفرتبرال ارتري. ولذلك بتلاقوا ان بيبني نفسه ومع السن شويه بتبتدي موضوع بيسموه اثيروسكليروزس، يعني تشتغل بالشرايين. فتلاقي ان الفرتبرال ارتري يبتدي يضيق شويه مع الوقت. واخد بالك ان الفرتبرال هيدي البازل هيدي السيربيلا. فتلاقي يا شباب كويس واحد وهو في سن الاربعينات زي حالاتي كده وبيسوق العربيه لمسافه كده وهو التاني وسحبته شويه لبره ممكن يلاقي نفسه مره واحده دايخ.
فيرتكس، يعني حاسس ان بيسموها فيرتايجو، الدنيا سودت حواليه او لفت حواليه. ده بناين يعني حاجه حقيقيه، يعني ما فيهاش مشكله موجوده. هو الفكره كلها ان الفيرتبرال سيستم او الفيرتبرال فاسكولار سيستم ده سبلاي للسيربيلم، فلو قل البلاد سبلاي بتاع السيربيلم الواحد بيحس بالدوخه اللي بيحس بيها. طب ايه بيعملها ايه؟ ما بيعملهاش حاجه، دي حاجه حقيقيه ممكن تحصل في سن الاربعين. اخر موضوع بنقول في السيربيلم بقى عشان نقفل الموضوع ده اسمه سيربيلم بيدانكلز. في الحقيقه احنا ما عليناش نعرف التفاصيل المعموله بتاع السيربيلم بيدانكل. يعني ايه الحاجات اللي بتعدي في السيربيلم بيدانكل مش علينا، احنا ما عندناش تراكتورش. احنا علينا بس يدوبك نعرف اسامي السيربيلم بيدانكل 1 2 3 كل واحد طالع منين وصل لغايه فين بالتقريب وخلاص. لكن اكتر من كده ما عليناش نعرف التفاصيل. عندنا 3 بيدانكل اسمهم سيربيلم بيدانكل. الصوره اللي انتم شايفينها دي سايد فيو يعني صوره جانبيه، والصوره دي بتوريني ان انا عندي بيدانكل اسمه السوبيريور سيربيلم بيدانكل، وواحد اسمه ميدل سيربيلم بيدانكل، والثالث اسمه انفيريور سيربيلم بيدانكل. كل جزء منهم او كل بيدانكل منهم جاي من البرين ستيم. السوبيريور جاي من الميد برين، والميدل جاي من البونز، والانفيريور جاي من الميدالا اوبرانكاتا. يبقى عندنا السوبيريور والميدل والانفيريور جايين من الميد برين والبونز والميدالا اوبرانكاتا. وبيجوا لما يجوا يدخلوا السيربيلم بيدخلوا بالارينجمنت اللي انتم شايفينه. السوبيريور سيربيلم بيدانكل بتبقى الموست ميديال، والميدل سيربيلم بيدانكل بتبقى الموست لاترال، وان بتوين اللي هي طالعه من منتصف المضله وهتدخل ما بينهم هما الاثنين هي الانفيريور سيربيلم بيدانكل. يبقى الصوره دي ارينجد بسايد فيو بتورينا ال3 سيربيلم بيدانكل السوبيريور والميدل والانفيريور. السوبيريور طالع من الميد برين وهو الموست ميديال في النهايه، والميدل طالعه من البونز وهي الموست لاترال، وان بتوين بيدخل عندي اللي هو الانفيريور سيربيلم بيدانكل. مفهوم هذا الكلام يا شباب؟ كده بقى احنا خلصنا مع بعضينا السيربيلم. لو كان في العمر البقيه انا مش متاكد، ممكن اكمل معاكم بعد كده او لا، فلو كان في العمر البقيه كويس يمكن ما اكملش معاكم يا شباب، ولو كان في العمر البقيه احتمال برضه